السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة ان شاء الله. اليوم البنات غادي نوجدوا Lazy Cake. كنحتاجوا ليه بسكوي، اي نوع من البسكوي كتفضلوه، وغادي نقطعوه قطع صغيرة. غادي ناخدو كاسرول وغادي نضيفو لها نصف لتر من الحليب، غادي نضيفو لها واحد 3 المعالق ديال سنيده، ثلاثة المعالق ديال المايزينا اي نشا الذرة، وغادي نحركوهم مزيان وغنضيف لهم عاود واحد 3 المعالق ديال الكاكاو المر. وعندنا واحد المعلقة صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان. غادي نحركو الكل وغادي نديروهم على نار مهيله مع التحريك المستمر. حتى يعقد لينا الخليط. هنا البنات بعد ما عقد لينا الخليط غادي نضيفوا ليه هاد دانون كراميل، وغادي نضيفوا ليه ديك المعلقة ديال القهوة سريعة الذوبان اللي ضفت لها واحد شوية ديال الحليب. هنا البنات بعد ما عقدت لينا غادي نضيفوا لها واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة. وغادي نطفي عليها وندوز دابا. المهم البنات هنا ضروري تخليو الخليط ديالكم حتى يبرد، انا زربت عليه. غادي نحاولوا نخلطوا داك البسكوي بديك الكريمة اللي صوبنا، وغادي ناخذوا ال moule القطر ديالو 20. المهم نتوما على حساب عدد الاشخاص، قد ما كانوا الاشخاص زايدين قد ما خصكم تضاعفوا الكمية. المهم هذا كافيني انا والوليدات ديالي. وغادي نديروه في ال moule. وغادي ندخلوه ان شاء الله في الثلاجة. ودابا غادي ندوزو غادي نصايبو ديك la crème chantilly. كاس بارد ديال الحليب وهاد ال sachet ديال la crème chantilly اللي فيه تقريبا 100 غرام. غادي نطلعوا الكريمة ديالنا. بعد ما طلعنا الكريمة غادي نضيفو عليها علبة ديال دانون كراميل وواحد المعلقة ديال القهوة سريعة الذوبان. كنضيفو لها هاد النكهة كتعطيها واحد المذاق زوين، ونعاودو نطربوهم حتى ينسجموا لينا. وهنا البنات حنا جبدنا البسكويت ديالنا من الثلاجة، غادي نديرو فوقو ديك الكريمة ديال الشونتيي اللي طلعنا. المهم غادي نقادو ليها السطح ديالها. وغادي ندخلوها ان شاء الله للثلاجه. هنا البنات بعد ما جبدناها من الثلاجة غادي نزينوها بهاد feuilletine. المهم التزيين كيبقى اختياري. ودابا غادي نزولو لها الاطار ديالها وغادي نحطوها في طبق التقديم. وهذه هي ال lazy cake ديالنا، كتجي غزاله البنات، كنتمنى تجربوها وسهلة، يعني ما محتاجاش بزاف ديال الوقت. ودابا غادي نقطع معكم واحد ال morceau باش تشوفوها. هنا البنات بعد ما قطعتها شوفوا القوام ديالها كيفاش كتجي، الطبقات ديالها كيفاش كيجيو، كتجي رائعة. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وترجعوا عليا الخبار، وما تنسونيش من الدعوات ديالكم. ودابا ما بقى لي الا نودعكم ونقول لكم الى اللقاء مع فيديو قادم ان شاء الله.